الأم ايش قد غالية، هاي الحنونة اللي تجمع الأولاد والبنيات، خيمة خيمة بالبيت، إذا تروح الأم الحنان كله خلاص يفقدونه. يلا اللي فاقد أم الله يرحمها يتذكرها ويسمع كلمات الحسين ويا أمه، ايش قد مؤلمة، شلون حرقة في جوف أبو علي على أمه، يقلها قصدتك يا الحنونة وياك وسط القبر ضميني، ما تدرين يا زهراء بجور الزمن ماذيني، وقع فوق القبر يصرخ دقومي ونشفي دمعي، مثل ما وقعت الزهراء على قبر النبي تنعي، يوم كسرت الأضلاع مثلك ينكسر ضلعي، ضميني وسط قبرك أسليك وتسليني، والله يصرخ والقلب مفجوع يا زهرة ارحمي بحالي، دهتني هموم تترادف عن يميني وعن شمالي، ولما الصوت يا حسين غالي الولد غالي، أضمك وسط صدر شلون تقدر تنظر عيوني، ما تقدر يا ولدي، انت تعرف شلون نزلني أبوك، بأي حالة منحولة مكسرين ضلوعي ملطومة على عيوني، ما تقدر تشوف أمك يا نور العين، ما تقدر وقلبك ينكسر، بس ما تشوف الضلع المكسر، لكن أبت لاقى وياك يا ابني بعرصة المحشار، إذا شفتك بلي راس واقف ما تحاجيني، ويلي يا ويلي بعد وش عندك يا زهراء، بيت الدعاء بيت الدعاء، تقل إلك يا ابني مصايب ما أحد يقدر يعددها، وكلها براس محجوبة علي، وكلها براس محجوبة علي، والله يساعدها، قالها مصيبتك كلفة ومصاب فرع من عدها، مسمارك يصير أسهام كلها بكربلة تجيني، حسين يا حسين حسين لا تبخل حسين.